مرحبا بكم. واش راك خويا عامر، ça va؟ لاباس. الحمد لله. واش les entraînements؟ لاباس. ما قلتليش كي جبتينا ضيفة جديدة. هذه صاحبتي منال، جبتها اليوم spécialement باه تفرج الماتش. يعطيك الصحة. نادية، واش راكي؟ لاباس. واش راهي يماك، مراد؟ راهم كامل بخير ويسلموا عليك. الحمد لله. استناوني، ما تروحوش، غير نبدل حوايجي ونجي باش نروحو كيف كيف. سميحة، انا ما قلتيليش خوك شباب هكذا. صح خويا شباب. يظهر لي الربح وخير. يا اخي قالك استناوني نروحو كيف كيف. لا لا، على بالي به راح يطول.